مرحبا، اهلا وسهلا بكم في قناة خوكم البنينه، قناة الكمية الصغيرة. اليوم يا نونوس رايحين نديروا لوبيا بيضاء تحت طلب مشتركة بكمية قليله، بكيله gobelet بالغرام لشخص واحد فقط. صلوا على النبي. بسم الله. القط الصغير اللي جبتو هاد الايامات هاو راقد مسكين بهذه الطريقة تحت ال tabouret. il est unique، il est spécial، ولا غير هاو راقد. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله عليه. صلوا على النبي دائما وابدا. نبداو هذا الطبق تاع لوبيا بيضة حارة بكيلة gobelet لشخص واحد فقط اللي كان تحت طلب مشتركة. بسم الله. ده عندي هنا 3 gobelet تاع لوبيا بيضة مشمخه، حبه زروديه، حبه بصل، شوية تاع اللحم، 2 ولا 3 سنات تاع توم، 2 وريقات رند، رحيت نص حبه زروديه والنص الاخر قطعته دوائر مع هذيك البصله والثوم، وزدت هنا حبه طوماطيش متوسطه، رحيت كلش كيف كيف. هنا قليت هذاك اللحم في la cocotte في 4 ملاعق كبار تاع الزيت، ومن بعد زدت هذاك ولا هذيك اللوبيا وملعقه قهوة تاع طماطم مصبره ولا 7 غرام. نقلي كلش مليح ربع ساعة، نغطي على la cocotte ما نبلعش عليها، فقط ربع ساعة، ونزيد عكري احمر، كمون، فلفل كحل وملح. هنا غليت 3 gobelet وربع تاع ماء سخون، درت التوابل، قليت كلش حوالي 18 دقيقة لربع ساعة، ونمرق، نغلق على la cocotte-minute نتاعي فقط 20 دقيقة وتطيب، تجي مجمرة، تجي مرقة خاثرة وبنينة وحارة. أنا درت فقط عكري حار حمر، وإلا زدتو شويتو حبة تاع فلفل حار وقشرتوها شويوها وحطوها، قدموها مع هذا الطبق بكسرة، راح يجيكم أروع لوبيا بيضة في العالم. ولأول مرة على اليوتيوب راح تكون بالغرام لشخص واحد وبكيلة gobelet قهوة. حبيتش نسميها أصغر كيلة على اليوتيوب parce que هذا le terme pour moi c'est complètement démodé. المهم تحت طلب مشتركة، إن شاء الله تعجبها وتجربها، تفطروا بها وما تتعشاوش، تخلص غير تفطروا ولا تعشاو بها فقط. تجي بنينة حارة تقطر بالبنة. إن شاء الله تجربوها وتخليوا لي تعليق شباب وشهية طيبة. وإلى اللقاء مع وصفة أخرى بكيلة gobelet قهوة في قناة البنينة.